كبدي الدنيا هذه نفسي نفسي لا ترحم من ميت، اللي مشى لا يرد والراجل تقاس بقده. هذا اللي خلى الكلاب تعاشر الذيوب ونار الحقد شاعلة ميقودة. قالوا له وش خلالك بابك في جيبك، الدنيا ما تظهر لك عيبك وما تعرفك عدوك متخلط بحبيبك. عندك تخالط البهناس واللي بفلوسه تقاس، للزوز غدارة وما نبيك تذوق مرارة، واللي الناس في عمرهم حيارة عندهم الخبث بشتارة. اسمع كلام جدودك عدوك بيه تقودة، وحط كلامي حلقة في وذانك ومش اللي جيت تسلم حبالك. سرك ما توريه الكتمان من برشا هموم يبريه، بنادم يتعذب وما يقدر يقول وش بيه، عقله وحده هو القادر يبريه. يشغله بشتارة ويعطي للظل كارة. عسلامة. سلام، مرحبا. موهبة تونسية. أي. شنو تعمل بالضبط؟ والله موهوبة بشعر وكتابة قصائد وحاجات هكاكا. المرة اللي فاتت هبطت أنا وأختي لتونس نلقى معرض الكتاب، دخلت باش نعمل دورة يا أخي عجبتني الفكرة، نلقى groupe نتاع كتابة والكل دخلت فيه، من وقتها بديت نزيد غرامي أكثر وأكثر، ونكتب فيه أشعار وحكايات وما عنديش برشا كتابة شعر والكل. بمناسبة عيد الحب عندك شي حويجة كي تحب تقولها؟ والله عيد الحب ليه؟ شنو اللي عندك بالضبط؟ عندي شعر ما عنديش برشا كتبته. لازم تقوله لي؟ أي. كبدي الدنيا هذه نفسي نفسي لا ترحم من ميت، اللي مشى لا يرد والراجل تقاس بقده. هذا اللي خلى الكلاب تعاشر الذيوب ونار الحقد شاعلة ميقودة. قالوا له وش خلالك بابك في جيبك، الدنيا ما تظهر لك عيبك وما تعرفك عدوك متخلط بحبيبك. عندك تخالط البهناس واللي بفلوسه تقاس، للزوز غدارة وما نبيك تذوق مرارة، واللي الناس في عمرهم حيارة عندهم الخبث بشتارة. اسمع كلام جدودك عدوك بيه تقودة، وحط كلامي حلقة في وذانك ومش اللي جيت تسلم حبالك. سرك ما توريه الكتمان من برشا هموم يبريه، بنادم يتعذب وما يقدر يقول وش بيه، عقله وحده هو القادر يبريه. يشغله بشتارة ويعطي للظل كارة. يعطيك صحة. عايشك. اش تعمل انت في الدنيا؟ نقرأ. وتوا شنو تحب تولي كي تكبر كي شوية اخر؟ ان شاء الله انا مغرومه بال pâtisserie وماذا بيا هكا نخدم بشوي بشوي نعمل pâtisserie، وزاده مغرومه بالمونتاج. في اوقات فراغي نعمل مونتاج، وماذا بيا بشوي بشوي نخدم وان شاء الله نعمل pâtisserie ولا مشروع. والكتيبه ذي باش تخليها غرام وبرا؟ والله ليه نجم نخليها غرام ونجم زاد نطور منها، علاش ليه نشارك في مسابقات ان شاء الله. عايشك. مرحبا. كبدي الدنيا هذه نفسي نفسي لا ترحم من ميت، اللي مشى لا يرد والراجل تقاس بقده. هذا اللي خلى الكلاب تعاشر الذيوب ونار الحقد شاعلة ميقودة. قالوا له وش خلالك بابك في جيبك، الدنيا ما تظهر لك عيبك وما تعرفك عدوك متخلط بحبيبك. عندك تخالط البهناس واللي بفلوسه تقاس، للزوز غدارة وما نبيك تذوق مرارة، واللي الناس في عمرهم حيارة عندهم الخبث بشتارة. اسمع كلام جدودك عدوك بيه تقودة، وحط كلامي حلقة في وذانك ومش اللي جيت تسلم حبالك. سرك ما توريه الكتمان من برشا هموم يبريه، بنادم يتعذب وما يقدر يقول وش بيه، عقله وحده هو القادر يبريه. يشغله بشتارة ويعطي للظل كارة.